السؤال يطرحوه مرضى الحساسية سوفون علينا دائما. شنو هو التيست نتاع الحساسية؟ تيست الحساسية وقتاش نعملوه وكيفاش تعمل والواه نعملوه. دونك حبيت بالمداخلة هذه نوضح بطريقة مبسطة نجاوب على السؤال هذا. دونك تيست الحساسية المتعارف عليه والأكثر مطلوب هو من غير شك تيست حساسية التنفسية تاع التنفس تاع الحساسيات اللي تنتقل لي زاليرجين ينتقلوا مع الهواء. لكن في الواقع لي تيست نتاع الحساسية ثم برشا أنواع. ثم لي تيست أليمونتير نتاع المأكولات، ثم لي تيست اللي نعملوهم للأدوية، ثم لي تيست لي باتش تيست، لي تيست اللي يتعملوا بوغ ليكسبلوراسيون نتاع الإكزيما نتاع الجلدة، لي تيست نتاع لي زورتيكير برشا. لكن التيست بلوماليرجين نتاع الحساسية التنفسية هو الأكثر مستعمل ومطلوب أكثر، واللي نطلبوه وقت اللي الأعراض نتاع المريض توحي أنه ثم حساسية هي السبب في الأعراض هذه. كما مثلا وأغلب الحالات نطلبوه في العزم كسوا لونفون الأطفال ولا الكبار. لما يكون ثم عزم دونك أول شيء نحاولوا باش نشوفوا فيه ثم حساسية متسببة في العزم ولا لا. كذلك لا غينيت اليرجيك الحساسية متاع الأنف والجيوب الأنفية، الكحة المتواصلة المستمرة دونك نجم تكون راجعة الحساسية، لا كونجونكتيفيت اليرجيك، لا فارنجيت كرونيك، الصيرات اللي يعملوا دي زونجي ريبيتي، دي برونشيت ريسيديفون. دونك برشا أسباب أعراض ينجموا يكونوا راجعين بالحساسية، والحالات هذوما سواء الخيان ولا الزملاء يطلبوا ويعملوا الاختبار الحساسية هذا اللي فيه عديد من لي زاليرجين. الأغلب هما لي زكاريان اللي أكثر موجودين مسببين في الحساسية التنفسية، قريضات غبار المنزل. كذلك نختبروا شعر الحيوانات، قطط الكلاب، لي موزسور فطرية الرطوبة، لي بلات اللي كفار، لي بولين بأنواعهم تاع الزيتون وتاع لي سيبري تاع لي غراميني اللي هما أعشاب الطفيلية، كذلك الأغمواز اللي هو الشيح وغيرها من لي بولين اللي ينجموا يسببوا في حساسية تنفسية. وقتاش نعملوه التست هذايا؟ نعملوه في الحالات اللي يكون المريض ماهوش اون بوسي داليرجي، مش متحير عليه الحساسية وعنده ضيق تنفس وكل، لا لازم نبعدوا على لي مومون هذوما. وكذلك مش وقت المريض ياخذ في أدوية متاع حساسية لي زونتيستامينيك لازمنا نوقفوهم على الأقل أسبوع. بداية من أنا سن نجموا نعملوا تيست نتاع الحساسية. ثم زملاء يقول لك لا مش قبل 5 سنين، الآخرين مش قبل 3 سنين، الآخرين 6 أشهر. وفي الواقع راهو اختبار الحساسية هذه نجموا نعملوه من الولادة، من الأشهر الأسابيع والأيام الأولى، ولو أنها لا سنسيبيليتي مش كبيرة ونجم يكونوا دي فو نيجاتيف، ما يجم يكون ما يظهرلناش، لكن لما يظهر يكون عندها أهمية. دونك هذاك علاش ننصحوا باش يتعمل اختبار الحساسية من الأشهر الأولى، لما يكون في العائلة مثلا شكون عنده حساسية أو يكون الصغير عنده علامات نتاع حساسية في الخشم ولا يعمل برونكوليت ولا دي سيفلمون. دونك في الحالات هذوما نطلبوا الاختبار الحساسية ونعملوه. تكنيكمون كيفاش يتعمل الاختبار الحساسية هذا؟ هما دي زاليرجين دي برودوي، دونك نعملوهم في الأغلب الأحيان au niveau de l'avant-bras هوني،
معناها في الافونبرا هنا. دونك سي دي برودوي كيما تشوفوا هكايا. دونك ناخذوا البرودوي نحطوا القطرة على الجلدة، وبعد ثم إبرة مجعولة لهذا كيما هكا كيما تشوفوا هوني هذه. دونك الإبرة هذه بيان سور ستيريل. دونك ندوكو دقة صغيرة في الجلدة وين حطينا القطرة، ونترقبوا ربع ساعة دونك باش نشوفوا رياكسيون. دونك الحساسية الاختبار يكون بوزيتيف لما يكون ثم انتفاخ اون بابول أكثر من 5 ملم، وقتها نقولوا لي تيست بوزيتيف، ونقارنوا النتيجة هذيك بارابور ا 2 تيموا نيجاتيف و بوزيتيف. بون أمور تقنية، لكن يلزمنا نقولوا اللي راهو تيست نيجاتيف ما يدلش أن الشخص ما عندوش حساسية بالكل. خاطر ديما مجموعة اللي نختبروها مجموعة محدودة من لي زاليرجين، وكذلك لي تيست بوزيتيف مش معناها أن الشخص هذاك عنده حساسية للأشياء اللي لقيناها بوزيتيف الكل. دونك هو بوزيتيف معناها ثم تحسس، لكن ما يدلش على أنه هو سبب في الأعراض نتاع المرض اللي عند الشخص هذاك. دونك ديما التشخيص يكون مبني على plusieurs arguments. دونك كلينيك دابور، المريض قبل كل شيء ثم انتروغاتوار نسألوه ونشوف الأعراض نتاعو، ثم أعراض توحي بالحساسية وثم أعراض لا. ليكزامان كلينيك بيان سور الفحص نتاع المريض، ومن بعد نمروا للاختبارات. دونك الاختبار الأول والأهم واللي هو هذا الاختبار الجلدي للحساسية هو أول شيء، لكن مش هو الوحيد. بعد نجمو نمروا المرحلة الثانية وهو اختبار الدم. دونك حساسية الدم وقت نطلبوا لي غاست ولا كلا باش نشوفوا لا سنسيبيليتي في الدم. لكن ديما لي تيست هما عندهم فيابيليتي أكثر ويتعاملوا قبل لو بيلون بيولوجيك معناها تحليل الدم، وعلى مجموعة لي زارغومون هذوما نجموا وقتها نقولوا أن عندنا دي زارغومون en faveur d'une allergie à tel ou tel allergène. اختبار الحساسية الجلدي يدك الأخرى. دونك نطفو بيان سور لابو الجلدة. Voilà. Bien, on marque donc نحطو بالستيلو يدك الأخرى. بيان، من بعد باش نحطو لي غوت داليرجين من نوع من أنواع الحساسية على كل وحدة. نحطو قطرة على الجلدة. كل قطرة نوع من أنواع لي زاليرجين المسؤولين عن الحساسية. كيما كنا نقولو دونك هوني هذه حساسيات متنقلة بالهواء البلومالرجين. دونك كيما لي زكاريان، كيما لي بوال لانيمو شعر الحيوانات، كيما لي موزيسور فطريات الرطوبة، كيف لي بولين. فوالا، إن شاء الله المداخلة هذه أفادتكم وشكرا.